السلام عليكم ورحمة الله. Salut tout le monde. مرحبا بكم في القناة ديالكم نت بروف خالد الفلو لتعليم اللغة الفرنسية. في هذا الدرس كيف ما وعدناكم قلنا غادي نشوفوا داكشي يعني درجة بدرجة، يعني ما غاديش نبقاو نخلطوا في الدروس، مي غادي نبداو درس بدرس يعني على حساب المستوى. في هذا الدرس الجديد غادي نشوفوا لي كلاس دو مو. لي كلاس دو مو كاين زوج ديال لي كلاس دو مو، يعني الاصناف ديال الكلمات. يعني شنو ممكن تكون هذه الكلمه في الفرنسيه، حيت فرق ما بين كلمه وما بين اسم. اقسام او فصول الكلمات في الفرنسيه كاين جوج ديال الاقسام. كاين لي كلاس دو مو، كاين لي مو فاريابل يعني الاسماء التي تتغير تتحول، وكاين لي كلاس دو مو كاين لي مو انفاريابل، يعني ما كتبدلش، كتبقى هي. الوغ اليوم في هذا الدرس غادي نشوفوا بعدا لي مو فاريابل. دونك كاين 9 كلاس دو مو كورونت، يعني كاين 9 ديال لي كلاس دو مو، يعني كاين 9 ديال يعني اللي ممكن هاد الكلمه شنو ممكن تكون. كاين 9 ديال لي كلاس. اما لي كلاس دو مو راه كاين لي مو فاريابل لي مو انفاريابل. اذا غادي نجزئوهم كيف ما قلت لدو جروب. دونك لي كلاس دو مو فاريابل اللي هما 5 ديال الاجزاء او لي كلاس. كاين لو نون الاسم، كاين لو ديتيرمينون اللي هو أداة التعريف، كاين لو برونون اللي هو الضمير، كاين لو فيرب اللي هو الفعل، وكاين لادجيكتيف اللي هي الصفة. من بعد في الدرس المقبل ان شاء الله غادي نشوفوا لي كلاس دو مو انفاريابل، سادير اللي ما كتبدلش مع لو طون ولا مع المهم كيبقاو لي ميم. عندنا لا بريبوزيسيون، وعندنا l'adverbe اللي هو النات، وعندنا لا كونجونكسيون أداة الربط، وعندنا لانترجيكسيون. نبداو بلو نون اللي هو الاسم. لو نون يقدر يكون ان نون كومان اللي هو اسم مشترك، c'est-à-dire لو جونر ديالو الجنس ديال هذا الاسم مشترك، يقدر يكون ماسكولين و فيمينا، يقدر يكون مذكر او مؤنث. غالبا ما كيتبدلش، مي كيتبدل مع لو نومبر العدد، يعني واش سينغولي او بلوريال، يعني واش مفرد او جمع. مثلا اكزومبل هنا عندكم ان لابان، ان لابان، دي لابان. دونك عندنا هنا واحد ان لابان، غير واحد، وهنا عندنا الجمع، عندنا البلوريال دي لابان. دونك هنا شنو زدنا الاس دي بلوريال، حيت عندنا هاد لو ديتيرمينون كيعني لي لو بلوريال الجمع. لا فوي ورقة، لا فوي، لي فوي. دونك لي بلوريال ديتيرمينون بلوريال، هذا التعريف بلوريال. دونك غادي نمشيو هنا نزيدو الاس دي بلوريال. من بعد il y a aussi le nom propre. كاين الاسم، اسم العلم، اسم علم qui s'emploie souvent sans déterminer. هذا غالبا هذا اسم العلم غالبا ما كتستعمل بلا أداة التعريف، ودائما كتبدي لنا بماجيسكول، ديبوت بار اون ماجيسكول. اكزامبل مثلا سيلفان اس ماجيسكول، ولا احمد، ولا فاطمه، ولا المهم كيكون اسماء عالم. كاترين سي ماجيسكول، باري اسم مدينه بي ماجيسكول، كندا اسم دوله سي ماجيسكول، ساتيرن هذا اسم ديال كوكب اس ماجيسكول، اتسيتيرا الى اخره. هاد لي نون بروبر
للإشارة يقدروا يكونوا دي نون بروبر دي بيرسون، يعني لي نون بروبر اسماء علم ديال الأشخاص، يقدروا يكونوا ديال المدن، يقدروا يكونوا ديال الدول، يقدروا يكونوا ديال الشعوب. دونك كاين بزاف ديال اسماء العالم. من بعد غنجيو لو ديتارمينون. لو ديتارمينون هي أداة التعريف. Alors, شنو هو le déterminant? Le déterminant est un mot qui précède un nom et qui marque le genre et le nombre de ce nom. Donc, هاد أداة التعريف دائما كتجي قبل الاسم اللي غادي تحددو، غادي تعرفو قبل الاسم، وهي اللي كتبين لنا الجنس ديال هذاك لو نون، واش هو مؤنث أو مذكر، اسكي ماسكولين أو فيمينين. وكتبين لنا عاود لو نومبر ديال هذا الاسم. لو نومبر العدد جايه من العدد سينغولي او بلوريال، يعني واش مفرد او جمع. اكزامبل ان لابان، ان عندكم واحد، ان لابان سيتادير سينغولي. هنا دي لابان، هاد لو ديتارمينون، هادو هما لي ديتارمينون اللي راهم هنا باللون الاسود. دي هنا كتشوفوا الاس دي بلوريال، دونك ضروري في الاسم غادي ياخذ الاس دي بلوريال. المثال الثاني سون بولتان، النتيجه ديالو سون، دونك هنا سي ان ديتارمينون، دونك هنا ما عندناش الاس دي بلوريال، دونك هنا هاد لو ديتارمينون حددنا بلي هاد لو نون اللي جاي من بعدو راه سي سينغوليي ماشي بلوريال. وبينا اوسي كو هاد لو نون راه c'est un nom masculin، يعني اسم مذكر. sa sœur، هنا هاد أداة التعريف، هاد لو ديتارمينون هذا بين لي بلي كنهضر هنا على واحد الاسم اللي هو مؤنث، sœur أخت، c'est un nom féminin. donc nom féminin ضروري خصني ندير معاه ديتارمينون féminin. singulier ما عنديش هنا الاس، دونك حتى هو غيكون singulier. alors كاين بزاف ديال لي كاتيجوري ديال لي ديتارمينون، بزاف ديال الانواع ديال لي ديتارمينون ديال هاد ادوات التعريف. لي ديتارمينون ديفيني، لي ديتارمينون ديفيني هي ادوات التعريف، يعني داك الاسم اللي كيكون عندي معرفه. بالعربيه كنقولوا اسماء المعرفه، اسماء نكره واسماء معرفه. دونك هادو هما لي ديتارمينون ديفيني، هما لو ولو كتعني لي كتبين لي كتعرف لي واحد الاسم اللي هو يعني معرفه. ماسكولين سينغولي هذا اسم مذكر مفرد. لا سي كتبين لي سي ان ديتارمينون فيمينين سينغولي، هذا التعريف مؤنث مفرد. لي كنمشيو كتبين لي يا اما مهمه عندها هنا بلوريال، كتبين لي واحد الاسم اللي بلوريال. هذا الاسم يقدر يكون ماسكولين بلوريال يعني مفرد جمع، او جمع مذكر، جمع مذكر او جمع مؤنث. الابوستروف، هاد الابوستروف فوقاش كنديرها؟ الابوستروف راه كتعني لي لو او بيان لا، مي هنا كتكون بلوس كيكون تبعها واحد لو نون، واحد الاسم اللي بادي لي اون فوايل، بحال مثلا لوم كتبدا لي اش او، دونك غادي ندير الابوستروف. لونفون ما نقدرش نقول لو انفون، دونك غادي نقول لونفون. من بعد نجيو لي ديتارمينون انديفيني، هادوك هو التعريف ديال الاسماء النكره. مثلا ان غارسون، ان غارسون مثلا واحد ولد ما كنعرفوش، دونك هذا ما كنعرفوش، سيتادير ان كذلك كتبين لي واحد الاسم اللي هو ماسكولين سينغولي مذكر مفرد. اون سي ان ديتارمينون فيمينين سينغولي، يعني كيبين لي أداة التعريف اللي كتبين لي واحد الاسم مفرد مؤنث. الوغ دي هي كتبين لي اسم يكون ماسكولين بلوريال ولا فيمينين بلوريال، يقدر يكون جمع مذكر او جمع مؤنث. دو، هاد دو كتبين لي اسم يكون مثلا يا اما مفرد
مذكر أو مفرد مؤنث. الوغ هنا دي أبوستروف بحال إل أبوستروف اللي شفنا في الأول، كتكون تابعها أن نون اللي يكون بديلي بإون فوايل. نجيو هنا لو ديتيرمينون ديمونستراتيف، أثناء الإشارة. ديتيرمينون ديمونستراتيف كنبينو بهم، كنشيرو بهم شخص أو شيء. أو هنا سو، مثلا نقول لك سو كايي، سو ستيلو، سو غارسون. الوغ هنا اسم الإشارة هنا كيكون بلوس ان نون ماسكولين سانغولي، كيكون اسم تابعو اسم مفرد مذكر. هنا سيت كيكون تابع اسم، كيكون تابعو اسم مفرد مذكر، ولكن هذاك الاسم كيكون بادي بأون فوايل، بحال سيت اوم، سيت انفون. سيت انفون كتكون او ان، او دونك فوايل سيت انفون. نجيو هنا هاد سيت افيك دو تي او، لاحظوا الفرق، هنا تي وحده، هنا دو تي او. سيت هنا كتكون سي ان ديتيرمينون ديمونستراتيف، اسم إشارة اللي كيكون تابعو ان نون فيمينان سانغولي، كيكون تابعو اسم مفرد مؤنث. سيت في، سيت كلاس، سيت ميزون. نجيو لهنا سي، هاد ملي كتشوفو الاس دي بلوريال دايما كيكون تابعو اسم جمع، ان نون بلوريال. دونك هذاك لو نون اللي غيكون تابع هذا الاسم الاشاري يقدر يكون ماسكولين بلوريال او فيمينان بلوريال، يقدر يكون جمع مذكر او جمع مؤنث. نمشيو لي ديتيرمينون بوسيسيف. هاد لي ديتيرمينون بوسيسيف هما بوسيسيف كتعني الامتلاك، شي حاجه كتمتلكها او كيمتلكها، او سا ديبون على حسب لو ديتيرمينون. مثلا مون هي شي حاجه كنمتلكها انا اللي كنهضر، المتكلم. مون مثلا نقول لك مون ستيلو، مون ليفر، مون كايي، مون غارسون، مثلا ولدي، دفتري، الدفتر ديالي انا اللي كنمتلكو. دونك شنو كنمتلك هنايا؟ كنمتلك واحد الحاجه او شخص، او دونك هذاك الاسم اللي غيجي من موراه غيكون ماسكولين سانغولي، غيكون مفرد مذكر. طون هنا المخاطب، مثلا غادي نكون نهضر مع شي شخص غنقول له طون غارسون، طون غارسون، طون كايي، طون ليفر، دفترك. هنا كتكون الكاف ديال المخاطب، دفترك، قلمك. دونك هنا المخاطب هنا يقدر يكون الاسم الممتلك هنايا يقدر يكون ماسكولين سانغولي، يعني يقدر يكون مفرد مذكر. هنا الصون شي حاجه كيمتلكها الغائب، هنا شي حاجه كيمتلكها انا المتكلم، هنا شي حاجه كيمتلكها المخاطب، يعني نكون خاطبو، يعني شي حاجه ديالو. هنا الصون كنهضر على شي حاجه ماشي مخاطب، ملي كيكون هنا الغائب. الوغ الصون كيكون بلوس ان نون ماسكولين سانغولي، اسم مذكر مفرد. نقول لك سون ستيلو، سون كارني، داكوغ. نجيو لهنا ما، دونك عقلو مزيان، مون طون سون كيكون الاسم او الشيء المملوك كيكون ماسكولين سانغولي، مفرد مذكر. نجيو لهاد الثلاثه هادو، ما، تا، سا. هنا ما الاسم المملوك هنا كيكون اسم فيمينان سانغولي، كيكون اسم مؤنث مفرد. ماتروس، ما كلاس، ما ميزون، ما فواتور، داكوغ، ماتروس. الوغ هنا المتكلم هو اللي كيهضر. تا كيف ما شفنا هنا طون، تا في المخاطب، دونك الشيء المملوك كيكون اسم فيمينان سانغولي. سا ضمير ديال الغائبات، شي حاجه كيمتلكها الغائب. نجيو لمي تي سي، مي تي سي، هادو بثلاثه كيعنيو لي بزاف ديال الاشياء المملوكه او الممتلكات، يعني الممتلكات ملي كيكونوا بزاف. هنا في هاد الثلاثه هادو، في هاد الثلاثه كانوا غير واحد الشيء او شخص او شي حاجه اللي مملوكه. هنا بلوريال عندي، دونك هنا واحد الشخص كيمتلك بزاف ديال الاشياء. مثلا نقول نهضر انايا المتكلم نقول لك مي ستيلو، مي ستيلو مثلا الاقلام ديالي مي ستيلو. نخاطبك نقول لك تي ستيلو، سي ستيلو، يعني هنا شخص واحد ولكن مع اشياء مملوكه بزاف، يعني جمع. هنا تقدر
الاشياء المملوكه تقدر تكون ماسكولين بلوريال و فيمينان بلوريال، تقدر تكون جمع مؤنث او جمع مذكر. نجيو هنا نوتر فوتر لور. هنا الشيء المملوك واحد ولكن الجماعه هنا كاين بلوريال هو اللي كيهضر ماشي شخص واحد. مثلا انا والاصدقاء ديالي غنقولوا، او انا والاخوه ديالي غنقولوا نوتر ميزون. نوتر ميزون يعني ميزون شيء واحد اللي مملوك من طرف بزاف ديال الاشخاص اللي دونك داكشي كنقولوا نوتر. تقدر تكون فيمينان سانغولي يعني جمع مفرد مؤنث ومفرد مذكر. فوتر يعني المخاطب، ملي كنخاطب واحد الجماعه كنقول لهم هذيك الحاجه راه ديالكم، فوتر ميزون المنزل ديالكم. هنا المنزل كان ديالنا نوتر ميزون، المنزل ديالكم فوتر ميزون. لور ميزون المنزل ديالهم. بزاف ديال الاشخاص اللي غاديين وكيمتلكوا واحد الحاجه. نجيو هنا نو مع اس، فو مع اس، لور افيك اس. هنا كيكونوا بزاف ديال الاشياء الممتلكه من طرف بزاف ديال الاشخاص. يعني مثلا نقولوا نو زافير، نو زافير، نو ستيلو، الاقلام ديالنا. بزاف ديال الاشخاص اللي كيهضروا وكيمتلكوا بزاف ديال الاشياء. نو فو المخاطب، لور الغائب اس. الوغ هاد لي ديتيرمينون بارتيتيف يعني كيبينوا لي واحد الجزء، واحد الجزء من واحد الحاجه. بارتيتيف راه جايه من بارتي، جزء. عندنا دو. دو مثلا نقول لك le professeur du français، أستاذ الفرنسي، du français. Par exemple ici la maison de mon père، la maison de mon père. de et l'apostrophe كتكون كما دائما كنقولوا هنا كيكون متبوع بواحد الاسم اللي بادي بين فوايا، داكشي كنديروا لابوستروف. هنا كذلك هاد دي لابوستروف راه هي دو، داكوغ، كتكون تابع هاد لو نون كيكون جاي تابع بادي بين فوايا. دو لا كيكون انا دائما ملي نشوف لا راه كاين ان نون فيمينان سينغولير. مثلا la porte de la maison، la porte de la maison. Donc maison جايه اسم مؤنث، un nom féminin. les déterminants numéros، les déterminants numéros ادوات التعريف ديال النيميرو، سميتوها جايه نيميرو الارقام. donc 1 2 3 20 100 1000 etc. donc هادو كيكونوا مثلا نقول لك دو غارسون، العدد ديال الغارسون شحال، 2 3 غارسون 20 غارسون 100 غارسون 110 غرام. دونك كنبين الرقم ديال هذاك الشيء اللي غنهضر عليه. لي ديتيرمينون دو كونتيتي هنا ديال الكميه، لا كونتيتي او العدد. الوغ اوكان يعني اوكان يعني لا شيء، اوكان. هنا كيكون نتابعو ان نون ماسكولين سينغولي. aucun élève n'est venu يعني حتى شي واحد من التلاميذ. aucun يعني في لا كونتيتي شحال، ما كاينش صفر هنا في لا كونتيتي. يكون تبع نون ماسكولين. هنا aucune donc aucune fille n'est venue. aucune كتكون تبع un nom féminin singulier. هنا un nom masculin singulier، هنا un nom féminin singulier يعني كيكون اسم مؤنث مفرد. plusieurs من العديد، donc plusieurs كيكون تبعو un nom soit يكون féminin singulier soit يكون masculin pardon يكون un nom masculin pluriel ou féminin pluriel يكون تبعو واحد الاسم مفرد مذكر او جمع مذكر او جمع مؤنث. beaucoup de donc العديد من، beaucoup de يكون plus un nom masculin pluriel ou féminin pluriel. quelques donc حتى هنا بعض، quelques كيكون تبعو un nom féminin pluriel ou masculin pluriel. هنا chaque يعني كل، مثلا chaque garçon chaque fille chaque homme chaque femme. donc هنا كيكون تبعو soit un nom féminin singulier ou masculin singulier. certains البعض donc كيكون تبعو
نتبعوا ان نون ماسكولين بلوريال اسم مذكر جمع مذكر. هنا سيغتان يكون تبعوا ان نون ماسكولين فيمينان بلوريال etc. نجيو للديترمينون انتيروغاتيف و اكسكلاماتيف، يعني اسماء استفهام انتيروغاتيف او تعجب، اسماء التعجب او ادوات التعجب، ادوات الاستفهام. كال دونك كال هنا كيكون تابعو ان نون ماسكولين بيان جروب نومينال ماسكولين سينغولير مذكر مفرد. كال بلس ان جروب نومينال فيمينان سينغولير يعني مفرد مؤنث. هنا كال بلس ان جروب نومينال ماسكولين بلوريال يعني اسم مذكر جمع مذكر. هنا كال يكون تبعو ان جروب نومينال فيمينان بلوريال يعني جمع مؤنث. نجيو هنا لو برونون. لو برونون اللي هو الضمائر. Le pronom est un mot variable qui remplace généralement un nom. هذا le pronom généralement يكون يتحول حتى هو وكي يعوض لي واحد الاسم، غالبا كيعوض لي واحد الاسم. نشوفوا المثال. Madeleine est arrivée avec les documents. Madeleine جات مع لي دوكيمون مع الوثائق. هنا لي دوكيمون وهنا مادلين، هذا هو الفاعل. Alors point ou virgule. Elle les a déposés sur son bureau. يعني باش ما نعاودش يعني ما يكونش عندي تكرار ديال هاد لي دوكيمون، هاد الاسم وهاد مادلين. elle البرونون اللي عوضنا به مادلين. مادلين سي ان نون فيمينان سينغولير، دونك البرونون اللي غنعوضو به هو elle يعني هي. لي هاد لي باش ما نعوضش هاد لي دوكيمون عوضتهم ان برونون اللي هو لي. دونك هنا عندي بلوريال دونك عوضتهم بلي اللي هو ان برونون بلوريال. دوزيام اكزامبل جوناثان اي فيليب. هنا عندي جوج ديال الاشخاص جوناثان اي فيليب، بحال نقول احمد اي علي. ont tous deux gagné la compétition. Ils sont vraiment heureux. هما او هم كانوا فرحانين او هما فرحانين. دونك باش ما نعاودش هنا جوناثان اي فيليب سون فريمون اورو، درت هذا البرونون بيرسونيل كيتسمى برونون بيرسونيل ماسكولين بلوريال، يعني كيعوضني واحد الاسمين او ثلاث اسماء او المهم الاسمين الفوق اللي كيكونوا ماسكولين بلوريال، يكونوا يعني جمع مذكر. هنا سي ان برونون بيرسونيل فيمينان سينغولير يعني ضمير مفرد مؤنث. فوالا وهنا ضمير جمع مذكر. اذا كان هنا مثلا امينه اي فاطمه غادي يكون هنا ال بحال هادي مي عندها اش دي بلوريال. الوغ لي برونون كاين بزاف. لي برونون بيرسونيل ديال الاشخاص، جو اللي هو الضمير اللي كيكون يتكلم، جو ضمير متكلم. جي ابوستروف اللي كيكون عندي تبعها هنا اون فويل. مو كذلك هنا سي ان برونون ريفليشي، مو كذلك لا ميم شوز. موا tu مخاطب. de تي ابوستروف توا انت. il هو elle هي. on بحال نقولوا نحن. le la lui ce les apostrophes. soi on y nous vous il avec s elle avec s يعني masculin pluriel. دونك هنا nous نحن، vous انتم، il هم يعني masculin pluriel جمع مذكر. elles هن جمع مؤنث. les leur eux avec x. les pronoms possessifs هنا الضمائر هذه ديال الامتلاك. لو مien يعني ديالي. لو tien ديالك. لو sien ديالو. لا mienne ديالك. هنا لو mien لو tien لو sien كيكون يعني كيعوضوا لي واحد الاسم اللي هو ماسكولين سينغولير مفرد مذكر. لا mienne ديالي. لا tienne ديالك. لا sien ديالو. يعني هنا كيعوضوا لي واحد الاسم اللي كنمتلكو فيمينان سينغولير مفرد مؤنث. لي ميان لي تيان لي سيان هنا كنهضروا على واحد الاسم او يعني اشياء ممتلكه في
masculin pluriel جمع مذكر les miennes les tiennes les siennes là شفتوا الدوزين هنا كنهضروا على اشياء ممتلكه féminin pluriel جمع مؤنث le nôtre le vôtre le leur كيعوض لي هاد لو نوتر لو فوتر لو لور كيعوضوا لي واحد الحاجه اللي حاجه وحده ممتلكه من طرف بزاف ديال الاشخاص اللي هي ماسكولين سينغولي مفرد مذكر لا نوتر لا فوتر لا لور هنا كتكون الحاجه المملوكه فيمينين سينغولي مفرد مؤنث كتكون ممتلكه من طرف بزاف ديال الاشخاص لي نوتر لي فوتر لي لور هنا كيكونوا بزاف ديال الاشخاص ديال الاشياء ممتلكه يا اما ماسكولين بلوريال يا اما فيمينين بلوريال يعني يا اما جمع مذكر او جمع مؤنث كتكون ممتلكه من طرف بزاف ديال الاشخاص دائما هنا الاس كيبين لي لو بلوريال كيبين لي الجمع لي برونون ديمونستراتيف ضمائر ديال الاشاره celui ce ce apostrophe ceci cela ça celle ce celle دونك هنا celui كيعاود لي واحد الاسم اللي هو مفرد مذكر ماسكولين سينغولي ce حتى هي ماسكولين سينغولي هنا لا ميم شوز ceci ماسكولين سينغولي cela ما كيعاود لي واحد الحاجه اللي ماسكولين سينغولي ça مثلا نقول لك هذا celle féminin singulier ce masculin pluriel celle féminin pluriel celui-ci هذا celui-là la même chose celle-ci هذه celle-là ceci masculin pluriel cela masculin pluriel celle-ci féminin pluriel celle-là féminin pluriel les pronoms relatifs أدوات الربط ضمائر الربط العطف نقدروا نقولوا العطف qui que dont ou lequel laquelle lesquels دونك هنا كي هذا الضمير هذا كيعاود لي يقدر يعاود لي واحد الاسم اللي يا اما ماسكولين سينغولي او فيمينين سينغولي que كذلك dont كذلك ou كيعاود لي واحد المكان un lieu lequel masculin كيعاود لي اسم ماسكولين سينغولي laquelle كيعاود لي اسم فيمينين سينغولي lesquels كيعاود لي اسم masculin pluriel lesquels كيعاود لي اسم féminin pluriel auquel masculin singulier auquel masculin pluriel auquel féminin pluriel duquel masculin singulier desquels masculin pluriel desquels féminin pluriel نجيو le verbe فعل le verbe est un mot qui exprime une action ou un état qui varie selon la personne qui l'accompagne le temps et le mot الفعل شنو هو؟ الفعل هو واحد الكلمة كتعبر لي على واحد فعل حركة أو حالة اللي كتبدل مع الشخص اللي كيرافقو في الزمان وفي الحالة لو مود exemple elle marche dans la rue elle عندنا هنا le pronom personnel la personne اللي كتهضر c'est la troisième personne du singulier اللي هي féminin شي وحدة اللي كتهضر شخص اللي هو مؤنث مفرد elle marche dans la rue donc elle marche واحد الشخص هو اللي كيتمشى في الزنقة دونك elle marche عندنا ال e هنا ما عنديش pluriel دونك غندير e normal elle هنا العكس elle marchait dans la rue دونك هنا elle زدت s du pluriel ديال الجمع دونك ضروري الفعل غادي يتبدل لو فيرب دائما كيتاثر بهاد لي بيرسون هادو الاشخاص وبلي طون بالازمنه وبلي مود بالحال marcher donc غنزيد ent du pluriel على le verbe نجيو هنا il est fatigué هنا il masculin singulier pronom masculin singulier donc هنا le verbe كان عندي عادي ما كانش عندي pluriel il se rend donc هنا العكس نزيد s du pluriel كنزيد ent d'accord من بعد غادي نشوفوا هاد لي طون conjugaison هادشي. Alors, pour opérer un verbe conjugué dans une phrase, on peut l'encadrer de ne pas. يعني باش عندي واحد الجملة مثلا وبغيت نحدد الفعل فين هو الفعل كنمشي كنأطرو كنوضعو ما بين ne pas هاد ne pas ديال لا نيغاسيون النفي. نعطيكم ان اكزومبل مثلا هنا elle marchait dans la بحال الاكزومبل اللي شفنا هنايا نزيد عليه ne pas دونك غادي
الحاجة هذه elle ne marchait pas. هنا النفي ne pas. يعني هنا ne pas كتأثر لي الفعل هو marcher. Deuxième exemple, il n'est pas fatigué. شفنا هنايا il est fatigué. Donc il n'est pas fatigué. غير النفي. هنا كان عيان وهنا النفي يعني الحال كتبغي تقول العكس لو كونترير. Adjectif. نجيو هنا للصفة. شنو هي الصفة؟ L'adjectif est un mot qui confère une précision, une qualité, un état, etc. à un nom et qui prend le genre et le nombre dessus. Donc l'adjectif هاد الصفة دائما كتجي هي كلمة كتجي دائما مع واحد كتحدد لي واحد الاسم. كتجي مع واحد الاسم اللي شنو كتبين فيه؟ كتبين له الصفة ديالو أو الحالة ديالو. داكوغ نشوفو لي زيكزامبل. ودائما كتاخد الجنس ديالو والعدد ديالو. نشوفو هنا exemple. Toutes ces chemises sont bleues. Donc chemise هنا عندنا un nom féminin pluriel parce que كنقولو une chemise sans bleu. bleu هنا يعني هي adjectif de couleur صفة ديال اللون bleu. دونك علاش زدت هنا es ديال féminin pluriel e du féminin s du pluriel. علاش؟ حيت عندي هنايا حيت هاد الصفة هادي شنو كتحدد لي؟ كتحدد لي اللون ديال هاد الاسم هذا اللي هو شيميز. دونك هاد لو نون فيمينا بلوريال ضروري خاص الادجيكتيف تكون فيمينا بلوريال حتى هي. ليكزامبل الثاني سي زيستوار درول مضحكة ont réussi à divertir ces jeunes enfants. لاحظوا هنا عندنا سي زيستوار روايات أو قصص أو حكايات. كنقولو اون هيستوار عندك الاو دو فيمينا اس دو بلوريال فيمينا بلوريال بحال هنايا درول. دونك زدنا هنا الاس دو بلوريال حيت درول واخا حتى في الماسكولين تكتب درول افيك دونك نخليوها ونزيد الاس دو بلوريال. نجي لهنا الصفة جون صغار جون انفون عندي اس دو بلوريال دونك ضروري غنزيد اس دو بلوريال حيت هنا الاو راه جون كتكتب هكذا سوا في الماسكولين سينغولي سوا في الفيمينين سينغولي كتكتب لي او. داكوغ داكشي علاش كنخليها كيف ما هي ونزيد الاس. داكشي علاش شنو غادي نعرفو من هادشي لان لادجيكتيف الصفة دائما كتأثر بهذاك لو نون دائما كتبع لو نون اللي كتعبر عليه كتبينو. إذا كان ماسكولين سينغولي تبقى ماسكولين سينغولي كان فيمينين سينغولي تبقى فيمينين سينغولي كان ماسكولين بلوريال حتى هي تكون ماسكولين بلوريال كان فيمينين بلوريال حتى هي تكون فيمينين بلوريال. الوغ نتمنى ان الدرس يكون واضح. كان شي تساؤلات ولا ممكن انكم تخليوها لي في كومونتير او اقتراحات كيف ما دايما كنقولكم. ومرحبا بالجميع ونتمنى التوفيق من الله سبحانه وتعالى.